السلام عليكم الناس الزوينين. اليوم جيت بغيت نقول لكم واحد السر اللي vraiment بسيط، ولكن التاثير نتاعو قوي بزاف، قوي بزاف، وقادر يغير لينا حياتنا جذريا، يعني 180 درجه. خويا، اختي، بغيتي تنجحي سدي فمك. خويا، بغيتي دير شي مشروع سد فمك حتى توقف على رجليك عاد هضر. اختي، بغيتي تزوجي سدي فمك حتى طيحي العقد. شوف، بغيتي تشري دار، بغيتي تشري طوموبيل، بغيتي تشري ذهب، بغيتي تشري غير سروال، ها العرض الله لا ما يسدوا فمكم، سدوا فمكم. هذا هو السر نتاع اليوم. بغيتي دير اي حاجة في حياتك سد فمك، نقص من الهضره. راه بزاف الناس كيهضروا بزاف، كيهضروا على احلامهم، على اهدافهم، على مشاريعهم، وفي الاخر اللي جيتي للواقع كتلقاهم بصح ما واصلين حتى شي حاجة، ما محققين حتى شي حاجة. علاش؟ حيت كاع ديك الطاقة اللي عندهم اختي، كاع ديك الطاقة اللي عندك اخويا، كاع ديك الطاقة اللي عندك مشيتي ضيعتيها في bla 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 وفي الهضرة وفشلتي. راه كل ذي نعمه محسود. راه دابا انت هي كتعاود، الناس حسدوك على داك التعاويد، الناس راه قالوا انت وصلتي تحسدتي وفشلتي وبقيتي واقف في بلاصتك، وبقيتي واقفة في بلاصتك اختي. داكشي باش الله يرضي عليكم، وقضوا حوائجكم بالكتمان. سدتي فمك، الهضرة ماشي ضروري، ماشي ضروري ماشي ضروري تعاودي كلشي اش بغيتي ديري، ماشي ضروري كلشي يعرفك اشنو بغيتي دير، راه ماشي ضروري نهضر، والله ماشي ضروري. فلذلك سير اختي، سير اخويا، خدم، دمر اختي، عري على كتافك كيف تنقول لك دائما. طوروا من راسكم، طوروا من راسكم، خدموا في السكات، حيت راه هذاك اللي تيسكت كيبني، وهذاك اللي كيهضر كيريب وكيشتت. ففين ما حسيتي براسك بغيتي تهضري وبغيتي تعاودي، اولا باغي تهضر على شي مشروع، اولا باغي تهضري على شي حاجة باغي تحققيها، فالله يرضي عليك تفكري مزيان هاد الجملة واللي قالت اختي كوثر، سدي فمك وخدمي بالسكات. اللي خاصك تعرف اخويا واللي خاصك تعرفي اختي بلي راه الناس اللي ناجحين والله ما كيهضروا، كيمشيو كيخدموا بالسكات، كيخدموا وكيخليو النتائج نتاعهم، كيخليو النجاحات اللي وصلوا ليهم هما اللي كيهضروا عليهم، ماشي هما اللي كيهضروا كيعاودوا كيبلابليو قبل. يعني حتى كينجحوا وكيوصلوا لنتائج زوينة عاد كيخليو النتائج نتاعهم كيهضروا عليهم. تفهمنا؟ داكشي اللي بغيتك توصلي ليه وداكشي اللي بغيتك توصل ليه، وان شاء الله حتى انا راه خدامه على راسي وراه كيجيو شي مراحل vraiment، كتجي شي مرحلة اللي كتبغي تعاودي كتبغي، ولكن غير تفكري هاد القضية نتاع والله نهار تعاودي ما غتفشلي، نهار تعاودي وتهضري غتفشلي، حين طاقتك غتمشي. اللهم سدي فمك الله يرضي عليك حتى نوصلوا للاهداف نتاعنا كاملين ونخليو نجاحاتنا يهضروا علينا وماشي حنا اللي نهضروا عليهم. ف كنتمنى يكون هذا السر تطبقيه وتطبقوه ويكون فائدة عليكم. وإلا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتفعلوا الجرس وديروا like وتبارطاجيو la chaîne مع الناس اللي عزازين عليكم، والله يسهل علينا وعليكم وعلى الجميع يا ربي. تهلاو.